هاد البلاصة اخوتي متواجدة في شمال المغرب، ومن هنايا تقدر تشوف جوج قارات في نفس الوقت. اليوم اخوتي انا متواجد في جبل موسى، واحد من اخطر واغرب البلايص اللي قريبه من طنجه. كل ما كتطلع فوقيه المنظر كيولي خيالي. يو الطاقم ديالي، صباح الخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لواحد الجبل اللي كيسميوه الناس واحد من اعمدة هرقل، من تما تقدروا تشوفوا اوروبا كاملة. OK خليكم معايا نفطروا وديك الساعة نشبروا الطريق ان شاء الله. Let's go. حنايا دابا وقفنا في قصر صغير واحد 5 دقائق، اللي بغى يشري شي حاجة بالباقه اللي يشريها. حنا تقريبا قربنا، ها هو حقتو القصر هو هنايا. الوجهة ديالنا ان شاء الله اليوم جبل موسى، نمشيو ونرجعو بخير وعلى خير. تبعونا تستمتعوا ان شاء الله. ديروا subscribe subscribe ساك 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 ساك. Yo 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 ビンクスの酒を届けに行くよ。海風気任せ波任せ、潮の向こうで夕日も騒ぐ。空にゃ輪をかく鳥の歌。さよなら港。 خوتي حنايا دابا في قرية بليونش، طالعين ان شاء الله قمة جبل موسى. هاد القرية صغيرة جات ما بين جبال كطلع للبحر، والاجواء هنايا خيالية خوتي. خوتي قدامي واحد المنظر يا سلام، كتبان لي السبته من هنا. ها انتم اخوتي بحر ديال بليونش، هذيك راه هي السبته، هادي السبته مورا الجبل هذا كاين جبل طارق. ها انتم اخوتي نعرفكم هاد الجعبوق يبقى يعيش معايا مغامرات. ها انتم اخوتي حنا قريبا نوصلوا للبلاصه اللي كطلع على جبل طارق، ومن هنا كيبان جبل طارق، واحد من اشهر المعابر البحرية في العالم كامل. دازوا من هنا الناس، السفن وحضارات من مئات السنين. Oh my God، واحد المنظر قدامي اخوتي خيالي. شوف، تقريبا هذا هو الطريق ديال جبل موسى. مور هادي غنزيدو نمشيو هايدا جبل موسى، كاين هنايا في بلاصة هنايا كيبان شي مزيان. Oh my God، الطاقم ديالي هانتوما. Look at this view. Look at this view. واخوتي واحد المنظر، كيبانو شي معز طالعين. Oh my God، شوفوا شوفوا معايا اخوتي، ها هما، شتي، ها هما معز طالعين. ها انتم معز اخوتي طالعين كيتزرقوا. Oh my God، شحال بيهم هنايا، غير الطواجن هنايا، الطواجن والكاميلات ديال شهرين. خسارة اخوتي، فيا الجوع الصراحه. عرفتي ديك الماعز يا سلام، بلديين يا اخي، حتى مولاهم ما كاينش هنايا، حق غيهربوا غيهربوا. Oh my God، كنظن الطاقم ديالي 100% ما غيبان والو من قمه، حيت الضبابه بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا، شتي الضبابه. شو الجابوق فينا هو طالع معايا متيلي مع راسو كيتفرج. اغرب احساس اخوتي عرفت شنو هو؟ هو تكون واقف بين جوج قارات، قدامك اوروبا وموراك افريقيا. Oh my God، هانتوما اخوتي اوروبا دابا رجعت مورايا وماشيين افريقيا. Let's go. هاد النوع ديال ال activities وهاد البلايص هادو كيخليوك تفهم بلي السفر ماشي غير تصاور وفيديوهات، السفر هو انك تعيش قصة ديال البلاصة والتاريخ ديالها. هاد الحجر هادو هما اللي صعابين. اغلب الناس كيحقروا هاد الجبل هذا، هو من اخطر الجبال اللي كاينين في الشمال. ها انتم اخوتي، ها هي القمه، هي هادي. Look at this beautiful view. سكاي جبل موسى اللي مزيون فيه، كل ما كتطلع الفوق كيكونوا بلايص خطر الحق واعرين. الصراحة الشمال ديال المغرب بلايص فيهم ناقصين الحق ديالهم، ما عطينهمش حقهم والله الا كاين بلايص واعرين واعرين. اخيرا وصلنا القمه. ها هي اخوتي ال sommet. Oh my God، طبعا اخوتي انا القمه دائما كنخليها لتحت وكنطلع اعلى قمه. Okay، انا اخوتي اعلى قمه. Okay، دابا انا متواجد في واحد الغار كاين في القمه ديال جبل موسى، ما عرفتش القصة ديالو بالحق، غار ناضي الصراحه. Look at this، ناضي هاد الغار هذا. المهم اخوتي هنايا كنوصلوا للنهاية ديال هذا ال vlog هذا. كتنزلوا دابا تعملوا subscribe، like، شي commentaire، وقولوا لي كي جاكم هذا ال vlog هذا والرحلة لجبل موسى. Let's go.